النهار، تحيا النهار. قال لك علاش قالوا لي النهار؟ la chaîne تاعي حتى 3 صباح اذن نصلي الفجر، راني مقابل النهار ونقرا les informations écrites.